الزول في الاول السلام عليكم. بونسوار ا توس. السلام غتسيري مع كنت فغام. الساقد نوغال دي لا كونتينيتي بوين نظلي نوغال فكري سقسي يديو غالن كرا لي زاناليز يخدمن كرا ويدي تكومونتين ذاك دي لا فيديو. انسيادنا ريبوندي في لاسنت تفكا راينو كاين تفكا راينو كل يوم ندي فكا راي ساكن تيدنا اي ادنوغال ايفيدامون في اي اكسترا جون تبعت الله جياسكا ذي غوساني ديال الحونه باسكو لو بروغرام اللي شارجي مليح دونك ادنوغال فلوس وتثرات لايك ما تابوني مالاشين الحاجه تاع مزورو تيقول لك قد نيرسي كن كتشكرا يمكن خدمه توجور ذاكيني تشكرك ويدي سوتونين كاينين ويدي بارطاجين ويدي كومونتين ويدي لايكين لي فيديو ثان ميرثنون مليح لكذ ازكاد نخدمها لايف سور انستغرام دونك وتستثرى وذو نابوني لازم الماده سما تسكيم تسيولم اتسكيم ادنو غالك في لاكوب دافريكي ادنو غال كل يوم ادي يهضر ادي يفك الراينس الحاجه تم زورتي في غدو غلا في لا سيديو غالن اي سي لا بريمير كيستيون يديو غالن خير سور لي ريزو سوسيو سي لا بريسيون خليك دير في لا بريسيون خلي يدينا لي جوار خمناس لا بريسيون خلي يدينا في لوتيل لي جوار بلي يجيني نتن ديرونجي نتن لا بريزونس كيرن لي سوبورترز لا بريزونس نخيلان الغاشي سا بيرتوربي لي جوار سي فري كو مثلا نولي سو الكوتي غيني يفان بيرتوربي لي جوار مثلا نولي سو الكوتي غي لو ستاد لوتيل تي دينا البروي تو مي الشغل كايني تفانت تقول بالون ما تخسر ليكيب اون لي كوني توس نزرب لي ما تخسر ليكيب ني تفانت لي رومور تفانت الشغل كثر باسكو يسوفي كو تخسر باسكو تاكسبتي لا ديفيت الا قد تفضي اون ريبونس لا ديفيت الا قد تفضي غير تخسر دونك اوليا تحوس لا ديفيت سور لو تيران سور دنوار دي انت كيف لا كيستيون تو غالدا دي ستاد اوليا نحوس لا ديفيت سور تيران الا قد نحوس لا ديفيت اكسترا سبورتيف ونكوني سي دي فوالا ساعه توجور لي زيدي اكسترا سبورتيف اي تو دونك كاينين نيرثيد و زمر غادي تعاود غا شحال يفردان ماشي لا بروبليم من لا بريسيون كتو خمني لي جوار سي فري كو لا بريسيون يقلان في ليكيب ثلاث مقور مليح نزرا مي نياسن بوينتي نوتي بوينارا ça ne pose pas de problème donc déjà نغا شويه لا بريسيون le problème la GSK le problème l'équipe la GSK c'est qu'elle n'a pas géré la pression elle ne l'a pas géré après physiquement la GSK تخدم الماتشينس c'est la GSK qui fait bien physiquement le match donc tu vois les les joueurs ils étaient fatigués les joueurs وكشي من هذا الماتش ماشي ولا انا فيزيكمون وطسنا بيان ça les a dérangés وكشي من هذا الماتش c'est très simple دونك مونغو ما ناكسبتي شغل كيني نتحوس لشغل النظام زعري غير باسكو كيما راه ولا كران لي ريبونس انا كان لي رياكسيون انا كان لي ميساج يقلن ادوالي بلي كوم سي رجع تيلوحين ذنكوني كوني مي يربح نفسني نو ماشي تيلوحين رجع سي تاع غران كلوب رجع يسعى ليكسبيريونس رجع يبوا لا كومبيتيسيون كون 2019 رجع يسعى اون ايكيب رحيمي هادي جوار عن هذا رحيمي يعني صراحه مرا رحيمي سكوند صراحه مرا باسكو زمراتورن كذا ضرا فلور جو يا باور جو مي سا سير كوا ضرا كاين اسكي لا فلور جو لا با يا با دولج سا فا ريان شونجي ماشي توالعب دايا نخسر اي تو دونك نورمالمون باس اوت شوز راه نغالو لور جو لا لور جو يمكن انا وثادره اثنيوث الحاجه ايضا اللي انتيك في غدو ولا فلاس سي اذا لي ميدي بريفير الماتش ني الطليان كونتر لانجلتير خلي يدي هضرنا في لا غرينتا لاني داودي لا غرينتا يخصن داوند لان كي راقنك لا بريسيون لان كي راقنك لا غرينتا وسعن الحق تاعنا راهي كاينين جيريان سي بور سا قلا نتناقش لا غرينتا لانك لا غرينتا خصنا نيجي والله جاس يمكن اونكور اون فوز ما غادي لي داكور شي طوح مي تي غادي داكور 100% باسكو ما ولي الطليان كلونجلتير اللي جواري دي سلكين طلياني جان طليان ديال الماتش ماشي كان لي جوار يا لاسبي تاكتيك ذا العجب اي لي جوار يخمنا ماتش اكسبسيونيل انكسل غاردي لي جوار يخمنا ماتش يلهم مليح سي بونوتشي لا كود كيليني بري ما يدير لا غيرين مي سي باسكو لي دو جوار كيني لعبن ديجا اون فينال
deux coupes d'Italie, deux coupes d'Europe, une finale de Coupe d'Europe en 2012. Oui, دي شفنا الطليان en 2012 طلع لا جرينتا et la tactique le même schéma tactique d'ailleurs il mérite تبدل الطليان ويلي تبع لا سكوادرات زورا 2012 تبدل الطليان يمديو يسال نوفال اونترينور تبدل لا شيماتيزاسيون طليان التخري لي ديني ديفونسيف انسيان لعبه بالون لانكوربوراسيون لي جون يميريت تبدل خمنا سوبر اورو en 2012 بدلنا فينال 4-0 contre l'Espagne ماشي قال كاسياس صفر على الاربيتر او ريسبكتي شويه الادفيرسار مي سيني ولاش لا غرينتانا ميك ثلا لا غرينتان طليان مي ولاش ليكسبيريونس اي لو نيفو اون فاس يولي اي كشي من ذي الماتش اون كيسين ديريكتومون لو بوت voilà en 2016 c'est la même chose غالين d'une manière contre l'Allemagne c'est les pénaltys en 2018 رحنا لا كوب دي موند c'est la même effectif بونوتشي سكيريني رحنا لا كوب دي موند en 2021 وغالين بوين لورو malgré que on كيسين والبوين de l'euro ذي l'Angleterre donc c'est pas une question كان لا غرينتا واحد elle ne suffit pas لا غرينتا إلا لي زيليمون كو tu régles لا غرينتا ام الفار ام l'expérience ام l'aspect tactique c'est des détails globaux c'est des détails globaux c'est des détails après ما ولا شي زعما غادينا يا با زعما غادينا ولاش غير لا غرينتا سي فري كو يضل يدخل شي طوح لا غرينتا سورتو ديال لي ديفونسور سونطرالنا باسكو نوثني يمشي مال هذا الماتش السويد اي تاع بسلام وكشي من راك ديال الماتش اوكو اكو ذكرهم ils étaient out les meilleurs joueurs là ils étaient out. Donc c'est pas qu'un aspect de grinta, il y a un aspect d'expérience. C'est la première fois là venue finale. ويقال كنت تشوشو لاكيني الا قال كوني نبغى تسيري لا كونتينيتي ونبغى راه نوحر ذاكي ثاكي ثورا ذاي نبض غورس ثاكي ثوري لا كنافونسي شيكي ونتغي مالك هذاكي ايفيدامون سي بور سا قلا نتناقش باش يدنا في سبات الخساره اون ا ديبريفي الماتش اون ا في ان ابري ماتش اساكي دير نو غالد في شغل لاكيني لا ليغي نجمع ناس ساكيني باش تهضر في لاني بروشين ديجا في السيستم دو كومبيتيسيون في لي ليسونس لي كلوب ديال لي كومبيتيسيون افريكان اثني وحلين مليح باسكو مال نولي كان لو بروغرام يقلان اقلاغ لو 12 مازال موان دو 20 جور هذه يكفو شهر جويي لا جياسكا 9 8 لي ماتش يزيد مازال تقيم 8 لي ماتش لي شامبيونا ارنويس 4 صافي 12 لي ماتش اسم زالي لا جياسكا ذي شامبيونا ارنويس لا كوب د لا ليغ دونك يمكن هذا البروغرام اذا كنتش لاقين لي ماتش ذاكين فانزا لا جياسكا تغالات تلعب شاك 3 جور ويسما تكفو البروغرام كاينينس ويسما تكفو دايور لا ريبونس لا دات لا كوب د لا ليغ يزمر ادفاغ ثم دي ثاكيني لا ريبونس املمي راس تلعب لا كوب د لا ليغ دونك نكوني نزرب بلي نفوكاليزي كلشي في لا كوب دو لا ليغ معنا دي شامبيونا الا قارنتو باسكو نسعى ان ماتش يوعر مليح كونتر النهد ازكا نسعى ماتش يوعر مليح كونتر النهد لي 14 ديتيزيو زون نهدي ديوغال نون فورس نهدي لا نون كريز ميثوغال دون فورس نهدي نربح دو فوا سويساغيني كو سوا دي لا كوب دو لا ليغ اي دي 20 اوت سي ان ماتش عندها لا جياسكا الا قدو غالس المورال الا قلي جوار ثورا هذاك الشيء من مونطالمون ذي الماتش غينيه تكون لا كوب دو لا كاف الا قتولا نكوني لي سيبورتور ان فغيلي ديغين لا كوب دو لا كاف ان فغيلي ديغي كوب نخسر سي بون باين نتنكس ان فوكاليزي فين ديال الحون ديال لي ماتش دو شامبيونا الحود النهد الا قد نربح النهد الحود سي اس سي الا قد نربح سي اس سي انا وين لا ميم مونطاليتي نبوي لا كوب دو كاف اكو لي زادفيرسير دي ستاد ناضي الا قاتني نربح. Et évidemment, le match le plus important, c'est le match contre Megra. Ni ديوني كلار Megra ثوا. يبان تاعر لا ليكيب نتاع راه متلعبك جياسكا. اسمي درنا غير كونتر Megra نعاوني د Megra ثوا. ندي بريفين دابري ماتش كلش على سكوند. نزرب لي ثوا نزرب هذا ليفل ماتش ندوني تنسن نزرب لا دوثن افرزن هذا غلقان كلش هذا لعبنا في لي كونتر خدمتي 5 جويي كونتر سي ار بي انتيك نهضر نديبريفي الماتش نيسان كونتر سي ار بي نخمم لاناليزي ناناليزي مكرا دونك نزرب لي سافا ايتر ماتش ديفيسيل مي سلا بريسيون كلش في لا جياسكا معنا نزرب بلي ثوره لا جياسكا الا قد تستخدم ليكسبيريونس كاين يدعش لافريك ام كيتعاش من فينال كونتر رجاء يلبنين اتستعيش ذي 5 جويي اتستريغلي اذا انت ترى يوم اللي ديطايني باسكو لي ديطايني يسيرولن ذي الماتش نادن الا قاتني تخدم ذاكيني اباري لي سيبورتور فيتينا فون لور لي سيبورتور وقبل الماتش لي جوارك سناد لعبن لونطرينور ذي الوحش اباري خسران
اوني ليميتي مع وين نزرع بلي ابري لا ديفيت يفان الا لقات كريتيكي بعض يفان الا لقات توثقوا بعض معنا الصح في الصح سي كو لا ديفيت تيكزيستي اي نهضر دا في طليان زعما نهضر في لونجلتير مورتنسن ولا شي بوين نهضر دي في ميسي شحال اللي فينا اللي خسر نهضر الفوتبول تيكزيستي لا ديفيت دونك يفو لاكسبتي الهدا تمزوات يفو لاكسبتي استثناء الا قد تفنوض فلاس سي سا نكون نتكير كان في شغل كيني باسكو دون 7 دون 8 موا سي اون افونس با بان نجمع نوغا لار داك دنيني بلي ذاكيني انغي المومو ياكي نغري اما نخسر كوب دافريك ودنكير على نقيم القاعه فوالا نقيم القاعه نسي نغزا وسال يسا الا قالت نقبل ازكا نغرد نهضر في الماتش كاين النهد لا جاسك كنت انا في ليكيبا كاين النهد ماشي تبدل ليكيبا كاين النهد ماشي ليكيب ني نلعب الماتش نعدل اي لا كومبو بروبابل بالك لا جاسكا اسكو تيرين روتاسيون اسكو ça va être une équipe complète راه نازكا وسترا اسكا اللايف ذي انستغرام وذ نابوني راه ابونين ذي الكونتنا ذي البريمي كومونتير كان ودينا ثنمير ثنون اطاس ان ميغا تسكو مي فاربي صحيتو